السلام عليكم. حاجة الأولى، مباراة حنا كنا على بالنا بلي ما راحش تكون سهلة ضد فريق الوفاق، خاصة اليوم فوق الميدان تاعهم في 8 ماي. أنا نظن النقطة اليوم ما كانتش سهلة، بذلنا مجهودات كبيرة. الحاجة اللي بالك كانت اليوم أحسن من المباراة اللي فاتت، كان واجب علينا باش تكون ردة فعل بعد الانهزام في تيزي وزو. اليوم كانت ردة فعل لاباس بها، الحمد لله. نشكروا اللاعبين على المجهودات المبذولة. كان مباراة يعني نقدروا نقولوا match correct، يعني الحمد لله. سجلنا هدف، عاودنا تلقينا هدف يعني في وقت ضيق. هادشي ما اثرش علينا، كملنا يعني نلعبوا، حاولنا باش نتحكموا في الكرة، والشيء اللي صرا يعني في بعض الأحيان. الحمد لله، بالك من الناحية الدفاعية عرفنا كيفاش ندافعوا، نغلقوا يعني المنافذ للفريق الخصم. نقاط القوة تاعهم نعرفوها، حاولنا باش نقصوا من الخطر تاعهم باش ما ياثرش علينا كثير. تحكمنا كما قلت لك نوعا ما في الكرة، ولكن la finition، يعني النهاية تاع بعد يعني la conservation، la progression كانت مليحة، يعني la finition اللي ما كانتش يعني بالك في المستوى كما لازم الحال. لكن نقولوا يعني مردود لاباس به. حنا شي كما قلت لك شفنا يعني العزيمة والارادة اللي لعبوا بها اللاعبين، اللي كنا يعني نحوسوا عليها، بالك نقصت نوعا ما في المباريات اللي فات. عاودنا استرجعناها، عاودنا يعني كما شفتوا درنا تغييرات. بطبيعة الحال لما تلعب مباراتين يعني في وقت ضيق، حبينا يعني نمدوا يعني un peu de fraîcheur للفريق. الحمد لله، يعني كل اللاعبين ادوا الواجب تاعهم. نشكروا الفريق الخصم ثاني على المجهودات المبذوله، رغم انهم على بالنا باللي راهم يلعبوا يعني تحت ضغط، وهذا الشيء ماهوش سهل. ولكن نقولوا اليوم مباراة فاتت يعني روح رياضية، مستوى لا بأس به، وهذه هي. نقولوا الحمد لله، نقطة تخلينا يعني من الناحية المعنوية نحضروا ما تبقى إن شاء الله، يعني بمعنويات لا بأس بها إن شاء الله، يعني البقاء إن شاء الله هكذا. وحنا رانا نلعبوا، بقات لنا عدة مباريات، نحاولوا كيفاش نسيروها. إلى جات مرحبا، إلى ما جاتش حنايا الواحد يعني الهدف الرئيسي هو البقاء في هذا القسم هذا. وكما قلت لك، واش جا مرحبا به. حنا نحاولوا باش نأديو يعني كل المباريات في المستوى، نحاولوا باش نربحوا اكبر عدد ممكن من النقاط باش نكونوا في اريحيه، ونحاولوا نديروا موسم لاباس به بطبيعة الحال. وكما قلت لك، الى جا البوديوم مرحبا به، الى ما جاش حنايا نظن اليوم الواحد ما لازمش يطمع بزاف، لانه اليوم لما تشوف يعني الفرق اللي les clubs qui ont investi يعني pour les premières places والاخر، حنا رانا بعاد على هاد الفرق هذه. ولكن في كرة القدم كل شيء ممكن. حنا نديروا اللي علينا، وكما قلت لك وجا مرحبا به ان شاء الله. بارك الله فيك.